السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أعزائي المشاهدين في هذا الدرس الجديد. اليوم بإذن الله سوف نتطرق إلى موضوع مهم جدا، ألا وهو الخيوط. كيف تعريف الخيوط، أنواعها، أشكالها، مما تتكون، وكيف تختار النوع الجيد. نلتقي بعد الفاصل. أنواع الخيوط المستخدمة في الصيد، يعني هنالك كم هائل جدا لا يعد ولا يحصى من أنواع الخيوط في العالم، من حيث النوعية، القطر، وقوة شد أو قوة التحمل. وأهم ميزاته الخيط هي الألوان. بخصوص المعطيات السابقة التي ذكرتها، كل صياد يختار القطر على حسب المكان ونوع وحجم الأسماك المستهدفة، ولا يعطي أهمية إلى الألوان. لذلك تابعوا معي هذا المخطط البياني لكي نوضح أكثر في هذا الخصوص. كما تلاحظون هنا، لاحظوا معي الخيط باللون الأحمر، يعني لما ينزل تحت 5 أمتار يصبح غير مرئي. البرتقالي بجانبه هنا لما ينزل 8 أمتار يصبح غير مرئي. بالنسبة للون الأصفر ينزل حتى 15 متر فيصبح غير مرئي كذلك. بالنسبة للون الأخضر تقريبا مع اللون الأزرق الفاتح بنسبة 25 متر، واللون الداكن يعني الأزرق الداكن المائل للسواد ينزل حتى 35 متر يصبح غير مرئي. هذه مقاييس يعني دارتها بعض الشركات المصنعة، والله أعلى وأعلم من صحتها. يعني تقريبا كل البحث اللي قمت به أعطاني نفس النتيجة. ننتقل الآن إلى أنواع الخيوط. أنا شخصيا إذا كان الأمر بيدي سوف أقسمها إلى 4 أنواع. النوع الأول خيوط البلاستيك أو النايلون، وهي الأكثر رواجا والأكثر المعرفة بين الصيادين. خيوط الفلوروكربون، الخيوط المدمجة أو المغزولة أو المضفورة المسمى بالعامية عندنا لاترس، وخيوط لاراشي. نبدأ أولا بخيوط البلاستيك أو النايلون. هذا النوع هو الأكثر شيوعا واستعمالا لأنه الأكثر توفرا في الأسواق، ويتوفر بجميع المقاسات والألوان والأشكال، ويكون في الغالب مصنوع من مادة البوليمير. كذلك يمتاز بالمرونة، مطاطي، مقاوم للعقد، ولا يمتص الماء، وهو الأرخص ثمنا بين جميع الخيوط، لذلك هو الأكثر شيوعا والأكثر طلبا. إذا تساعد قدرته على الامتداد المرن على تخفيف الصدمات الناتجة أثناء مصارعة السمكة، كما تمنع مرونته حدوث الانقطاع المفاجئ أثناء الصيد. لاحظوا معي لو مثلا تحدثنا على خيط يكون من 20 حتى 30 ما فيش مرونة، يعني ما يتمددش وما يتقلصش، ما في حتى مرونة أو ذاكرة للخيط. بمجرد أن تلتقط السمكة الطعم وتنطلق بقوة راح ينقطع. أما هذيك المرونة تعطي لك متسع من الوقت أنك تدرس قوة السمكة وكيفاش تتعامل معها، وذلك بشد أو فتح فرامل البكرة. من عيوب هذا النوع أو خيوط النايلون عيبه أنه لا يبقى بنفس الجودة طويلا بسبب العوامل الطبيعية مثل ملوحة المياه، أشعة الشمس، وكذلك بسبب ذاكرته الضعيفة. ننتقل الآن إلى خيوط الفلوروكربون، وهي خيوط ممتازة جدا ولها قوة أكثر بكثير من الخيوط النايلون أو الخيوط العادية، قليلة التمدد، لا تمتص الماء، وتميز بامتصاصه للضوء بحيث يسمح له بالمرور عبره، مما يمنحه ميزة التخفي تحت الماء. وهذا بالدراسات التي قامت بها بعض الشركات، وكما قلنا كذلك الله أعلى وأعلم إن كانت دقيقة وصحيحة أو مجرد إشهارات لبيع هذه الماركات. أيضا كذلك قلنا أقل تأثيرا بالملوحة وأشعة الشمس، لا يتأثر بالأشعة ما فوق البنفسجية. ومن أهم ميزته اللي معروفة بها أنه مقاوم للخدوش أثناء احتكاكه بالصخور أو الأسنان الحادة لبعض الأسماك. من عيوبه أنه لا يقاوم العقد،
ضعيف لما نضع به عدة عقد يكون ضعيف نوعا ما. كذلك هو مرتفع الثمن مقارنة بخيوط النايلون، لذلك تجد معظم الصيادين يستعملونه في ربط الخطاف لتركيب الطعم. يعني الجزء الأخير اللي نستعمله فيه حوالي متر أو متر ونصف أو مترين على حسب المكان اللي نصطادوا فيه، هذا فقط يكون من الفلوروكربون. ملاحظة فقط، تأكد دائما أنه يكون خيط الفلوروكربون، هذا نتحدث عن الماركات الأصلية، تأكد دائما أنه يكون 100% فلوروكربون. والآن أقدم لكم طريقة كيف تعرف أن خيط الفلوروكربون أصلي أو مقلد. نحتاج إلى ولاعة، نقوم بحرق طرف الخيط بهذا الشكل. كما تلاحظون بمجرد أن نرفع النار تنطفئ ويبقى باللون الأسود، هذا هو الكربون. أما بما يخص خيوط النايلون العادية، لما نشعل فيها النار فهي تبقى تحترق وتذوب. ننتقل الآن إلى الخيوط المدمجة أو الترس. هو من أقدم الخيوط قبل خيوط النايلون والفلوروكربون وغيرها. كما قلت هو من أقدم الخيوط، بحيث كان يغزل من القماش أو الحرير أو يصنع من جلود الحيوانات وذيول الأحصنة. حتى ظهور الحقبة الصناعية ظهرت خيوط النايلون، فاختفى تقريبا نهائيا من الأسواق. وفي ظل المنافسة الحديثة بين الشركات المصنعة للوصول إلى أقوى الأنواع في الخيوط، رجعوا إلى الأصل في هذا النوع، فعاد إلى الظهور من جديد. ويعتبر هذا النوع من الخيوط الأقوى على الإطلاق، وهي خيوط هجينة تتكون من عدة خيوط مغزولة مع بعضها البعض، وتوجد التي تتكون من 4 خيوط. بعض العلامات تلقى عليها X4 أو X6، كي توصل حتى 16، يعني تلقى 16 خيط أو 12 خيط مغزولة مع بعضها البعض حيث تشكل خيط واحد. ولها قوة أكثر بكثير من الخيوط السابقة، مع أنها تكون رقيقة جدا وخفيفة، فهي لا تمتص الماء، هذه من أهم ميزاتها. تطفو على السطح، ليس لها ذاكرة، مما يسمح للصياد باستشعار أو الإحساس بالسمكة مباشرة عند التقاطها للطعم. وتستعمل في الغالب للصيد بالطعوم الاصطناعية أو الصناعية أو كما يسمى للور، مما يسمح لك برمي أوزان خفيفة أو متوسطة إلى مسافات بعيدة جدا، أو لاستهداف الأسماك الكبيرة. وهذا شيء يعلم جيدا بالأخص مستعملي تقنية السبينينج. تقريبا ما فيش عيوب، يعني عيبه الوحيد أنه مرتفع الثمن. ننتقل الآن إلى النوع الأخير وهو خيوط لاراشي. لاراشي، واش هي لاراشي؟ لاراشي أو كما تسمى ذيل الفأر، وسميت بهذا الاسم لتشابهها من حيث الشكل، بحيث لها بداية رقيقة ونهاية خشنة. الهدف منها هو جعل بداية الخيط الخاص بالبكرة يتلائم مع الجزء الرفيع، حتى يتسنى للصياد استعمال أو رمي أثقال كبيرة من أجل الوصول إلى أبعد مسافة ممكنة عند الرمي. وهذا ما لا يمكن لأي صياد الاستغناء عنه، وخاصة مستعملي تقنية السيرف كاستينج، لأنه في السيرف كاستينج كما نعلم يستعملوا خيوط رفيعة وأثقال تكون كبيرة، يعني ما بين 120 أو 135 جرام، يعني مستحيل أنك ترميه بخيط 30 أو 20 أو 24. لذلك يتوجب عليهم استعمال خيوط لاراشي. طولها دائما يكون حوالي 15 متر، تنتهي غالبا بترقيم 0.75 أو 0.50 بهذا المنطلق. أما بدايتها فتختلف حسب الخيط المستعمل على البكرة. على سبيل المثال 0.20 أو 0.24-22، وهو الجزء الرفيع والذي يجب أن يربط مع خيط البكرة، وينتهي ب 0.75 أو 0.60، وهو الجزء الخشن ويكون بطول 15 متر. وتلقى في بعض الأحيان عدد القطع على اللفة ما بين 15 إلى 10 قطع. فإن كان على سبيل المثال الخيط الذي تملأ به البكرة 0.24 أو 0.25، فيجب أن يكون على الأقل خيط لاراشي يبدأ بنفس الترقيم أو الأقرب إليه. على سبيل المثال تقدر تستعمل 24 أو 26.
وتقوم بربطها مع الخيط الأساسي للبكرة، وهذا ما يمنح لك رمي الثقل الكبير بدون أن تخشى على انقطاع الخيط. في الختام أريد أن أقدم ملاحظة بالنسبة لخيط الأراشي. لا يمكنك بتاتا استعمال خيوط لاتريس، عفوا ليس الأراشي، لاتريس، مع أي نوع من القصبات، خاصة بالنسبة للخواتم أو كما يسمى ليزانو، لأنها سوف تتلفها أو تخدشها بسبب قوة الاحتكاك أو الشد أثناء مصارعة السمكة. وهذا الأمر يعرفه جيدا أصحاب تقنية السبينينج، لأنه لما نستعمل خيوط لاتريس هناك قصبات معينة لتتحمل قوة الاحتكاك تاع لاتريس. كما تعرفوا خيط لاتريس تقريبا من شبه المستحيل أنه يقطع بسهولة. في الختام نصيحة أخيرة: أفضل قاعدة في استخدام خيط هو أنك تستعمل خيط بمعدل متوسط، على سبيل المثال ما بين 26 حتى 35. يعني إذا تحدثنا حتى 20 في بعض الأحيان تلقاه يتحمل 3 أو 4 كيلوغرام، يعني وزن ممتاز جدا بالنسبة للناس وخاصة المبتدئين. يعني شخص مبتدئ بالنسبة له خيط 0.60 ملم ويبان له باللي خيط رفيع. لذلك ننصحكم بمعدل يكون متوسط ما بين 26 أو 28 حتى 35، هذا حسب مكان الصيد بطبيعة الحال. كما قلت يعني أفضل قاعدة هي بمعدل متوسط حجم الأسماك التي تصطادها في الغالب، والتي تكون بوزن 300 غرام حتى 2 كيلوغرام، وبالتالي يكون متوسط قطر الخيط بين 25 حتى 35 ملم، يكون أكثر من كافي. نقطة ثانية: يجب عليك مراعاة العلامات التجارية الجيدة لكي لا تجازف بفقدان أسماك جيدة الحجم. بعض الأحيان نشتري خيوط ماركات غير أصلية أو ماركات مضروبة، وبالتالي تلقى فيها الكثير من المشاكل. لكن بين قوسين كاين ملاحظة كذلك بابا ما نكونش أناني نوعا ما، كاين بعض الماركات رغم أنها ماهيش أصلية مقلدة نشتريها بثمن بخس، لكن والله العظيم تكون بجودة عالية جدا. ربما هو خطأ في التصنيع الله أعلم، لكن تلقاها بجودة رائعة، وهذه ما تصرش في كل مرة، يعني حالات شاذة جدا. لذلك عند الاختيار بين أنواع الخيوط الصيد فإن التوجيه العام هو الحصول على أفضل جودة للخيط بوزن محدد يتكيف مع نوع الصيد الذي تمارسه، وتركز على الماركات الأصلية. وفي الغالب تكون هناك توصيات مقدمة من قبل الشركات المصنعة، بحيث تجدها على غلاف السلعة مكتوب عليها القطر والحجم والنوعية وكل ذلك. إن شاء الله نكون قد وفقت في هذا الدرس وأعطيتكم بعض المعلومات يعني على السريع، إن شاء الله تكون مفيدة لكم. نلتقي في شروحات أخرى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.